دعوة من الجبهة المغربية لدعم فلسطين ومناهضة التطبيع يحضر الفضاء المغربي لحقوق الإنسان تلبية لهذا النداء، تلبية لواجب النصرة، نصرة الشعب الفلسطيني الأعزل الذي تعرض طيلة 9 أشهر لإبادة جماعية لا لشيء إلا أنه دافع عن أرضه، دافع عن عرضه، إلا لأنه أراد أن يقرر مصيره، أن يحرر أرضه. فتحية لكل أحرار العالم الذين وقفوا واصطفوا إلى جانب عدالة القضية الفلسطينية. الآن الكيان الصهيوني يعيش انحصارا داخليا ودوليا وخارجيا بسبب صمود الشعب الفلسطيني، بسبب بسالة المقاومة الفلسطينية، بسبب انضمام غالبية الشعوب العالم الأحرار الذين دافعوا عن القضية الفلسطينية والذين اعتبروا هذه القضية قضية حرة، قضية ينبغي الاصطفاف إلى جانبها. تحية للشعب المغربي الذي عودنا دوما الوقوف إلى جانب الشعب الفلسطيني. تحية لمدينة طنجة الأبية العتيدة التي وقفت طيلة هذه 9 أشهر وأبدعت في كل الأشكال النضالية التضامنية المساندة للشعب الفلسطيني. تحية لكل من ساهم في إنجاح هذه المسيرة الشعبية الوطنية. جمال براجع الأمين العام لحزب النهج الديمقراطي العمالي، جينا نشاركوا في هذه المسيرة الشعبية التاريخية مدينة طنجة اللي كتنظمها الجبهة المغربية لدعم فلسطين ومناهضة التطبيع. ندوا قوة بهذه الحرب الإجرامية الصهيونية ضد الشعب الفلسطيني ونطالبوا بالوقف ديالها فورا، وكندوا وكنحملوا المسؤولية القوى الإمبريالية وعلى رأسها الولايات المتحدة الأمريكية والأنظمة العربية المتواطئة، كنحملوهم المسؤولية ديال ما يقع في فلسطين، وأن هذه الحرب هي تحت الإشراف ديالهم وبالمشاركة ديالهم. ثالثا كنطالبوا كما كطالب الجماهير كافة بإسقاط التطبيع وإلغاء جميع أشكال التطبيع مع الكيان الصهيوني في جميع المجالات بما في ذلك الأمنية والعسكرية والاقتصادية وغيرها. رابعا باش نتضامنوا مع الشعب الفلسطيني في المقاومة ديالو والكفاح ديالو من أجل تحقيق المطالب ديالو العاجلة والمشروعة، ومنها بطبيعة الحال هو وقف هذه الحرب الإجرامية، وثانيا تقرير المصير وعودة اللاجئين وبناء الدولة الوطنية الديمقراطية الفلسطينية على كافة فلسطين وعاصمتها القدس. وبهذه المناسبة ما يمكنش يفوتنا يعني التحية الحارة للشعب المغربي وجميع الشعوب في العالم خاصة الشباب اللي كي يدعموا القضية الفلسطينية وكيخرجوا في الشوارع ديال العالم من أجل يعني دعم الشعب الفلسطيني وتفنيد الرواية الصهيونية والتموقع ودعم الرواية الفلسطينية اللي هي رواية الحقيقة والحق. وتحية لكم.